السلام عليكم خوتي، الله يحفظكم ونتمنى لكم التوفيق جميعا. دونك نلتقي في لا كوريكسيون دان كيو سي ام ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير. نبداو كيسيون بكيسيون. Parmi les actifs suivants, le moelle liquide I. شنو المعنى الموال ليكيد؟ الموال ليكيد اخوتي شنو هي لا ليكيديتي؟ هي القابليه الشيء انها تحول نقود. كل ما كانت الحاجه ما كتحولش من النقود بسهوله، شنو كنسميوها؟ كنسميوها موال ليكيد. موال ليكيد اي انها لا تتحول الى ادوات للتأدية، كتسمى طبعا لي موين دو بيمون، هما الفلوس لا موني. لو موال ليكيد هو اللي غادي يتحول لفلوس، ولكن طبعا موان باقل طبعا ضرر. دونك شنو عندنا لا موني، وعندنا لاكتيف فينونسيي، وعندنا طبعا لوغ، وعندنا لوفغ دار. لا موني هي الفلوس اصلا، لا موني اصلا ديجا ليكيد. لاكتيف فينونسيي هو طبعا كمثال فحال داك الطريطه اللي كتسمى ليتر دو شونج، ولا الاسهم ولا السندات، لي زاكسيون اي لي زوبليغاسيون، ممكن انهم يتحولوا لفلوس، ماشي صعيبين بزاف. لوغ الذهب ممكن انك تحولهم فلوس، وانما لوفغ دار هي واحد، لوفغ دار يعني واحد عمل فني، ممكن يكون كتاب، ممكن يكون لوحه، ممكن. انا جو بونس بان لو موال ليكيد هو لوفغ دار، كيجي موراه لوغ، كيجي موراه لاكتيف فينونسي، وموراه لا. لوغ بسهوله انك تبيعه، ولكن العمل الفني، الكتاب ولا اللوحه، كتجي صعوبه انه يتحول لفلوس. وبالتالي لوفغ دار هو طبعا لو موال ليكيد. لا موني اون سيركولاسيون انكلو. شنو المعنى انكلو؟ يعني فيها، تحتوي على بي اي بياس. بي اي بياس يعني الاوراق الماليه والاوراق النقديه، درهم، 2 دراهم، داك 10 دراهم، 5 دراهم، وطبعا الاوراق. بيي اي بياس اي شيك لا، شيك اصلا شيك ماشي موني، شيك فقط لتسهيل عمليه انتقال لا موني من شخص الى اخر. يعني ان الشيك اصلا ماشي موني، يعني ما محسوبش في مجبر شيك. حيد طبعا لا ريبونس، وبالتالي لا ريبونس لا موني اون سيركولاسيون فقط، بيي اي بياس اون سيركولاسيون. Toutes les affirmations suivantes sont des critères nécessaires pour qu'une marchandise fonctionne comme monnaie. جميع هاد الكريتير صالحة بأن المارشانديز اللي هي سلعة نستعملوها كأداة للأداء اللي هما الفلوس، إلا واحدة. elle doit se détérioriser rapidement، خصها تتقاضى دغيا، خصها تستهلك دغيا. نو، هذا هو الكريتير الوحيد اللي ما محسوبش. اما اخرى خصها تكون ديفيزيبل، يعني خصها تكون عندنا 100 درهم، خصها تكون عندنا 50 درهم، خصها تكون عندنا درهم كمثال. فاسيل ابورتي، خصك سهوله انك تديها من بلاصه اخرى، ماشي الحاجه اذا كانت ثقيله راه مشكل. وطبعا اكسبتي مقبوله. لو دوغري ديتيليزاسيون، درجه الاستعمال ديال الفلوس مرتبطه باش مرتبطه ما يسمى بلا فيتيس دو سيركولاسيون. كل ما لا فيتيس دو سيركولاسيون، السرعه ديال الانتشار ولا ديال لا سيركولاسيون ديال الفلوس من شخص الى اخر، كل ما كانت كبيره كل ما لو دوغري ديتيليزاسيون كانت قويه. يعني درجه استعمال الفلوس مرتبطه بسرعه دوران الفلوس من شخص الى اخر، كتسمى لا فيتيس دو سيركولاسيون. لا فيتيس دو سيركولاسيون اللي هو طبعا الجواب سي. lorsque un membre de secteur privé retire des billets، شبار لي بيي طبعا من لا بنك ديالو. شنو المعنى؟ مشى تيرا واحد 1000 درهم، تيرا 2000 درهم، قالك شنو كيوقع؟ شنو هي لا باز مونيتير بعدا؟ لا باز مونيتير كتكون من كتكون من لي بيي اون سيركولاسيون زائد الريزيرف بانكير. ما تنساش بان داك الفلوس ديجا كان في الريزيرف بانكير، يعني تحيدوا من الريزيرف بانكير وجاو لي بيي اون سيركولاسيون. واضحه الفكره؟ يعني لا باز مونيتير ما تبدلاتش، غير فقط شنو يوقع؟ الريزيرف بانكير نقص ولي بي اون سيركولاسيون تزادت، يعني مشى من هنا لهنا، ولكن لا باز بقات نيت، غيتحيد من هنا جا. اذا وبالتالي لي ريزيرف بانكير ديميني مي لا باز مونيتير دومور انشونجي. لا باز مونيتير بقات ثابته، وطبعا لي ريزيرف بانكير نقصوا. Si le coefficient de réserve obligatoire 10%، شنو المعنى coefficient de réserve obligatoire 10%؟
يعني ان البنكه خص بزز منا 10% من الديبو افو ديالها تحولهم ريزيرف اوبليغاتوار. Une banque peut augmenter ses prêts à hauteur d'un montant maximal. Le montant maximal, شنو هو؟ واش هو 10 fois ses réserves excédentaires ou la 10% de ses réserves excédentaires ou là ses réserves totales ou là ses réserves excédentaires. طبعا peut augmenter ses prêts فقط من les réserves excédentaires ديالها. les réserves excédentaires يعني الريزيرف اللي بقى لان 10% شنو غادي تعمل؟ 10% غادي تنزلها في لا بنك سنترال، و لي ريزيرف اكسيدونتير يعني الباقيه ممكن انها طبعا تاوغمونتي طبعا لو بري ديالها، ممكن انها تسلفو الناس. سي لا بنك سنترال انجكت دي ريزيرف، سي لا بنك سنترال نزلت دي ريزيرف يعني زادت الفلوس في القطاع البنكي واللي هما ديجا كانوا كونسيرفي كوم اكسيدونتير، راه ديجا كانوا كونسيرفي. alors l'offre de la monnaie s'accroît uniquement du montant de l'accroissement initial des réserves, s'accroît uniquement de la moitié, s'accroît d'un multiple du montant de l'accroissement initial des réserves, ne change pas. ما تنساوش بان لا بنك سنترال انجكت دي ريزيرف، ولكن طبعا ديجا كانوا سو فورم دو ريزيرف اكسيدونتير، يعني ديجا كانوا ريزيرف. وحنا شني كنقولوا؟ بان لا ماس مونيتير هي الريزيرف بانكير زائد لي بيون سيركولاسيون. بما ان الريزيرف بانكير ما تبدلش، اذا طبعا لوفر دو لا موني نو شونج با، اللي هي لا ريبونس دي. ولكن لا ريبونس دي ما متاكدش منها 100% باش نكون واضح، وانما انا اللي كتبان لي بان بما ان الريزيرف اكسيدونتير ديجا يعني لا بنك سنترال ديجا دات الفلوس من الريزيرف ديالها، فوقاش لا ماس مونيتير نورمالمون خصها تبدل. اذا لا بنك سنترال سلفات من لا بنك اذا لا بنك سنترال طلبت طبعا من هذاك طلبت طبعا من شنو اسمه من ليطا انها تطبع الفلوس، انها تزيد لا شويش في لا ماس مونيتير. اما هي اذا كانت ديجا عندها الفلوس ونزلاتهم طبعا في لو سيستيم بانكير ديجا، جو بونس بان لا ماس مونيتير نو شونج با. نشوفوا طبعا التتمه. لا ميزون دون بيرسون في بارتي، المنزل ديال الشخص واش هي في بارتي يعني هي جزء ماين، واش من لا موني ديالو، من النقود ديالو، واش من المدخل ديالو، ولا من الديون ديالو، ولا من الغنى ديالو. طبعا لا ميزون في بارتي دو لا راجاس، هي ماشي فلوس، هي ماشي دخل، وهي ماشي ديون، هي فقط لا راجاس ديالو، هي الغنى ديالو. Le multiplicateur monétaire, je sais pas la réponse à l'autre جواب. واش est négativement lié à la base monétaire, etc. Parmi les actifs suivants, le plus liquide est. هي طبعا اللي قلنا العكس ده السؤال الاول، لو بلو ليكيد هو اللي كيتحول لفلوس دغيا. واش اون فواتور، لور دار، ولا اون ميزون؟ شكون اللي سهل انه يتحول لفلوس؟ واش سياره، واش الذهب، ولا عمل فني، ولا اون ميزون؟ طبعا لور، الذهب، اللي هو الجواب الباهي. جيسبر بان طبعا هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. طبعا ما تنساوش تراجعوا طبعا هذا الموديول لانه موديل مزيون. نتمنى لكم التوفيق خوتي، نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوناش من خالص دعاء، وطبعا ما تنساوش تبارطاجيو طبعا لين لاشين مع الاصدقاء ديالكم، وطبعا تكليكيو جيم وشي كومونتير لتشجيعنا. والله يحفظكم ونسالكم دعاء.